السلام عليكم الإخوان، هانيين كلشي مزيان الحمد لله. اليوم فيديو جديد وال plan هانتوما كتشوفوا في الصفحة ديالنا في التصويره الاعراس المغربية والاعراس الجزائرية اللي كانت قديمة. هذا كيبين على القفطان، هذا القفطان المغربي او التكشيطه المغربية، وها القفطان الجزائري. على كل حنا غنكتشفوا دابا العراسات القدام ديالهم والعراسات القدام ديال المغرب، ونعرفوا شكون اللي عنده، اللي كان عنده القفطان القديم. يلا سيدي، قبل ما نبداو ديروا لنا لايكات وشاركوا معنا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. يلا سيدي نبداو على بركة الله.